مرحبا المشاهدين الكرام في لاراج نيوز اولا، ثم في البرنامج عرائشيات اللي مره سيستضيف شخصيات عرائشيه قد لا تكون عرائشيه في بعض الاحيان، مثل السي العمراني اللي هو غني عن التعريف، وبالتالي دردشه مع السي العمراني لتقريبه اكثر من خلاله هو طبعا. مرحبا سي عمراني. السلام عليكم، صباح الخير، السلام عليكم عليكم، صباح الخير. راك الله طبعا الوجود ديال البلاد ديالنا الحمد لله. الطفوله ديالي كنت كنقرا في الجامع. الحمد لله قرينا القران، سواء كنقرا خير القران الحمد لله بخير وخير. الوالدين عليهم ضربونا عليه ما قلت لهم غير شي فهمتي. هذا كان ميلود هاوش نبدل عليا بابها باقي تما المدركه تخوي الغاش. انا ولاد عمي ولاد عمتي ما كاين باقي صغار وانا كنجلع الغاش كتخرج عليا نونه خرجت عليا نونه خرجت عليك من ديك الغايس. هذيك هي الموهبه البحر. برافو. هي الوالدين ما يضربونا، هي ما قتلونا، هي واحد الساعه بان من جملتهم. بحال الاخت ديالي كتعدى العرش وباقي لي ولا بدات تجي الحلوى الفران مع العصر. انا ولد المرسى كنت موجود ديك الوقت في الستينات، بين 59 وديك التاريخ هذاك. طلعت جبت بدا مشي الحلوى الفران الزامر برميدير قبض ودخلت الدار مع كنا ساكنين عائله كبيره، الدار كبيره دقوا عطوني حلقه المنكره. ها شهرين وبا مريض هو الوالده. الناس باش دايره قال لي تبرج كذا، انا قريتك ما بغيتش نتبرج كالبحر اللي بغيت نديرو. انا وصل البحر وصغير في عمري ديك الساعه 16 عام هكاك، في 23 او انا بغيت 22 مشيت لمرسى. وبعدين دوزنا مغامرات كبيره مع الرئيس الله يرحمه الله، بعد منهم ماتوا بزاف اللي عشنا معاهم. ومرسى اجيال جات واجيال مشات، اجيال جات واجيال مشات، اجيال قبل خدم شي اجيال اليوم. نسقسيك في هذا الباب هذا في علاقتك بالناس، يعني السي العمراني هو واحد الشخصيه البحري كيبقى معروف في حدود البحر، في حدود البحريات والبريات. السي العمراني خرج الصوره ديالو او الشهره ديالو خرجت للوجود كامل، كلشي كيعشير العمراني، كلشي كيعيط العمراني، كلشي كيقاشب مع العمراني، كيضحك مع الشعبيه ديالي الشعبيه ديالي اللي قريتها بحال واحد هوايه قريتها ديالنا. علاش الشعبيه ملي كنت باقي صغير كنت شيطان ملي كنت صغير، من جملتهم كان بقى كيخرجني تما وطلعنا نمشوا مع الجماع والجماعه الداري ما كنلقيتش. انا كنت لقيت انا الا باقي صغير وانا ما كنتش عليا صغير كبير شويه، كنطلعوا نمشوا مع المعنى تقريبا شي 15 20 داري. كنت كان بحال جا عرفنا الوجود كنغطي الكاب كنخلو كنبقى يا رجل بالطيب بغيت تقول جاب باقات المنكره قالوا هذا يحمق لي بحال خرجوا بحالو. هذاك هو المشكل، كنت تاخذ باقي صغير لان كتعرف اي حاجه عندها التحايل ديالها. يمكن شي قبل مرات قلت اي كلمه عندي ديك الساعه الجواب ديالها. المرسى التعليم مع الناس من اول الزمن. علاش خدمت مع ناس قدام رحمه الله دينا معهم كلمات ديال شويه الاستعراضات وهادشي ديال التكه ديال البحر مع الناس قدام رحمه الله. كنت كنمشي معهم وقت صغير الطلبه كنمشي معهم كندير لهم الله يكثر الخير كل جميع حنايا كنخليهم شي باغي لنا بالعريس. بجملتهم كيتبر الصوره عندي في المغرب، كانوا المغرب النور في المغرب كيعرفوني فين ما مشيت. ها العريس يا المغرب انت فيك الشيطان على مستوى المغرب تقريبا دابا فين شيطان في اي متهور هو هذا كل كيشرب بحال شكون ديال كل بلاد عندها مولاها. حنا كنقولوا واحد المثل دارجي رجال البلاد. نعم هذا واحد من رجال البلاد. السي العمراني واحد من رجال البلاد والحمد لله. ما كنشكروا انت راسي نجيب لك دليل القاطع واحد يجيب لك بغيتي اللي كيبرد يعني كيتساوي باذن الله سبحانه وتعالى. هذه دابا عندي شي بغا هذه خاصيه فيك، خاصيه فيا من غير الفكاهه ما غير الفكاهه. هذه دابا فكاهه وحده واي واحد اللي هو علاج فكاهه هي علاج نوع علاج يدخل عند شي حد مريض ولا اي واحد عندي دليل قاطع يجيب لك بغيتي دابا صديقك اللي يعني عمراني يقدر يدوز من ساحه التحليل، يدوز حدا من تما يجبر شي واحد طالع له الدم نداوي باذن الله سبحانه وتعالى. ديك الضحكه ولا ديك كنقرا يعني قرا دليل هذا الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول فرح بك الحكمه جميعها. واحد الحكمه ربانيه ما كنتش نقول كذا لان هذا هو ديال رحمه الله خلى الطابع ديال الشرفه. ناخذ ديك المغارب ديك الدعابه ديالك في حد ذاتها راه علاج راه لا دابا بزاف الناس تجيبهم لك انا وصديق كنت بحال مشات صديق كنت معاكم اللي صاوب صديق راه كان مريض مره ماشي عقل شي واحد تعرفوا كاع فوق كذا وفين بزاف الناس دابا العلاج كان مرض ما كيخرجش يحركوا مره كاع كاين كيمشي مريضات دخلت عليها قريت كيف بحال كان نعاود الله كيبيش على الحكم يرد الله سبحانه وتعالى. جي السي العمراني نسقسك في واحد
الصوره اخرى لاصقه بك، المظهر ديالك، الملابس ديالك، لا انت كبحري يعني وفرق بحريه اخرى افترق توتالمنت على بزاف المستويات. هذه حكمه يقول لك هذا اللباس خصك كتختار واحد النوع اللباس كيتشابه مع اللباس السعودي، بارفوا بعض الاحيان مع اللباس الليبي، لباس تونسي. علاش نعطيكم لك السؤال بلاتي يعني علاش مثلا مشيتي شي لباس كيميز شي منطقه عندها شي علاقه بالبحر مثلا، ولا بالبوبرتيتا ولا بشي حاجه، مثلا مشيت شي لباس فنزويلي، عندهم واحد اللباس بحري مثلا اللي فنزويلا عندهم كيتميزوا هما المجتمع ماشي كله بحري، كيتميز واحد اللباس بحري، والرئيس فنزويلا المرحوم موغو تشافيز هو اللي عطى البحريه كاملين كلهم 7 الطاي، ما كاينش فيه 4 ولا الطاي واحد. علاش هادشي كيفاش كلهم هنا تقريبا سوا بين البحريه. خلي اللباس اللي كيعجبني كنلبسو، كيفاش كان اي حاجه اللي كنمشي، واللباس المهم يبين سبحانه وتعالى. كنكون كنقول مثلا ماشي شي موسم عيد ولا شي هذا، كنبقى نعاش، كنبقى نخايل مع راسي بحال كنقرا شي حاجه مع الله سبحانه وتعالى، كتكلم مع الله. ماشي انا نقول الصراحه، انا دابا نقول لك الصراحه، كنبقى نتكلم مع الله، كنكون نعاس، كنبقى نتخايل مع الله، كنهضر معاه. كاين شي موسم عيد كتخشي مع الله، كتكون والده ما نقدرش نتكلم عليها. هذه دابا عندي قارة اعدادي بكلشي الحمد لله، هذه فيه بكل افتخار، لان دابا البلاد فيها عندها بزاف الناس، وكاين ناس مختلفين على الناس. ما يمكنش يكون هذا يكون بحال، ما يمكنش. الله سبحانه وتعالى خلقه وفرقه، وحشوك شي مغلقه. خلقه وفرقه وحشوك شي مغلقه. دابا وليتي عمراني، هذا هو العمراني، هو هذا. عيطنا لك، درنا معك الموعد، قلنا لك نحتاج معك واحد القسم ديال المكانه، ما في عندنا نقول لك شنو قلتينا انت؟ ماشي فانيكا. دابا شنو كيوقع دابا؟ ها هو ما تلقاوش خلي 112 براك، والله يمكن لك تقول 112 براك واش 112 براك، ولكن انت المظهر ديالك راه كيساويش 500 براك واحد. هذه ما بعيد الله سبحانه وتعالى. الله يخلق من يشاء ويختار، يخلق من يشاء ويختار، خصك الله والله كيختارك. بحال اي حاجه اللي كيختار الله كيختارها، هو اللي كيختار شي واحد اللي باش قدام. ماشي شي واحد مصر لا والو كيعتني بيه. مصر انا عندي الناس حدودين معاهم، الله يعاونهم، الله يمتيتهم، وانا عاوتاني كنوعد وعايش مع الله. كيما قلت لك دابا هادشي اللي كيكون مريض كيجينا عندي كيقول فلان راه الساعه فلان كاين بركه بيتو. على ذكر هاد المرسى، شنو كتشوف انت المرسى؟ المرسى الحمد لله، لا قبل شكون اليوم الحمد لله الخير موجود، لا اليوم الحمد لله الخير موجود الحمد لله. قبل ماشي بحال اليوم، قبل كانوا شحال المراكب، اليوم كرا 100 مركب وشي دابا كاين، واليوم انا بزاف المرسى القوى. لا العلاش كامله هي المرسى، العلاش كامله هي المرسى. وقفت المرسى العلاش توقف، كلمتش كذاب. الفلاحه اللي كيفعل دابا هي البحر، راه كيفاش كذاب. السبب كاملين اليوم الحمد لله، السبب كاين اللي كيكون حاضر راسو، كاين كيدير راسو. هذا المشكل اللي وقع مرة. دابا 7 سنين وين مرسى؟ واش في السيمانه تبارك الله كيدير فيها 150 200 براك، وكيدير البرغاث ديال 200 براك، ما كيخلوها كيديرها. انا قبل كنت كنمشي للكشوال، ما كاينش كشوال الماء قبل، كان الخمسه كنزيتوها كنمديروها تبنا كنجيبوا لي الخمس غدا منك. اليوم الحمد لله الخير موجود، الحوايج موجودين، الحوت موجود، مراكب كبار باش ينعس بحالهم بوطين. سنين قصرنا المصير الحراسه اللي بلا فيها شي. من ناحيه المقصد ما كاينش الامن، ما كاينش. هذا هو اللي مناقصه المرسى كامل، الامن ما فيهش. مع ان دابا اللي ما قبل مع ان هي القطاع اللي خصو يكون ما كاينش مره نهايه المشكل. هي اللب البلدي ولا السوق هذه الصفاري القدات اللي مقطع وجاهي تنقولوا هذيك دار المشكل. هو اخر عنده الحكومه يخرج هي كيحدد الحقوق اول. ما الناس قايمين بالوجه، المرسى موكلين الناس عباد الله، كل بركو فيها 40 الناس 30 الناس عائلات كتاكل بركو وكيديروا لكم الحمد لله. ما كذبش يقول شي واحد كاين اللي كيهضر كيكذب. الناس كامله وكنوصلوا الحمد لله. الرؤية قايم بالواجب ديالهم، والسي قايم بالواجب ديالهم، المركب قايم بالواجب ديالهم، وكثر بالي كيمشي محمديه خاتم ديال البلاصه ديالهم، كاين هذا هو المشكل بحال. انا دابا الخدمه راه ماشي هي الخدمه اليوم. قبل كانت الخدمه بيرا، واليوم الخدمه بيرا، كان قبل الناس قلال والطلبات والرغبات. اليوم دابا البحري كيتفسس، هو الراكب هنا ما عندوش تمشي ليه بحال كيتشارع بحال الفير ما عندوش برا اليوم. قبل لا اللي يمشي بركور هو راكب، الا نزل معك برا يركب. قبل الا كنتي راكب راه مرتك القبل ماشي هو كان مصاري كيحكموا ماشي مغاربه، كان رئيس نصراني ماشي مسلم، اليوم المسلمين كيحكموا وكيعرفوا كيحسوا منك. انت ما كتسمشي حنا ما كنحكموش، ما كنحكموا. هذا هو المشكل. الحمد لله بان القضيه ديال العرايش، انا عندي شهره في العرايش مع جميع النساء ولاد الرجال عيال كلشي، ولا مع الطلبه بالليل، الطلبه تعرف كيقول لك والطلبه كيتمناو تكون معاهم حاضر معاهم. انا العرايش كامله كتمنى